ربنا يرزقنا ما ذقت يا خير النبي زرت كل زائريك بقضاء لربي سر لنحوي من نهاك سيدي خير النبي شفه نظرة الرحيم الكاشف للكرب صنه عن كل الهلاك سيدي خير النبي إنه كل وحتى بقضاء لربي طب بريقك الشفاء من دائه خير النبي ظل عيون الهدى تمسح من المحجب عين حجري عذب مايا سيدي خير النبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله على بحر الحق من تحريك فروض الآدب فار أنهار البواطل إهقنا خير النبي